اهلا بكم شباب في فيديو جديده، ان شاء الله الناس الكل لاباس عليكم. وفي الفيديو هذه باش نحكيو على الاخطاء اللي اي حد ينجم يعملهم في ال WOP من الاول كي يجي باش يبدا، وكيفاش الاخطاء هذيك تنجم تخليه يضيع وقت، والوقت هذاك الضايع نجم يخليه يبطل والا يضيع برشا فلوس في القصة الكل. وفي الفيديو السابقه، للي ما شافش فيديو السابقه، حكينا على مثال نتاع campaign تنجموا تعملوها باش تدخلوا الفلوس مع ال WOP، وكيفاش تمنجوا الفيديو كلها، وكيفاش تهبطوها من بعد على اليوتيوب، وكيفاش من بعد تحطوها على ال WOP. الفيديو هذا تنجموا تقولوا تكمله الفيديو السابقه، خاطر الفيديو هذا باش نحكيو فيه اكثر على الاخطاء ما بعد انك تحط اول فيديو ليك، وشنو لازمك تعمل بعدها باش تنجم تكمل، معناها تدخل اكثر فلوس. الخطا الاولاني نجم اي حد يعمله على ال WOP هو خطا بسيط جدا، لكنه خطا ينجم ياثر من بعد على طول المده، واللي هو ما يعملش حاجة تتسمى warm up account. ايش معناها warm up account؟ هذه بالاخص تطبق على ال social media en général، اللي هي اليوتيوب والانستغرام والتيك توك. مثلا ناخذ مثال على اليوتيوب، انت مازلت كي عملت chaîne يوتيوب جديده، chaîne يوتيوب جديدة ذيك لازمك تعمل حاجة اسمها warm up لل chaîne هذيك، واللي هي انك ترد ال chaîne هذيك valable، ولا كما نقولوا نحن مطابقه لليوتيوب، باش ينجم اليوتيوب يريكومونديها العباد يشوفوا ال chaîne هذيك. كيفاش بالضبط؟ فما شوية مراحل تنجموا تعملوهم، هما مراحل بسيطة جدا، هما زوز طرق نوعا ما تنجموا تمشيو منهم. طريقه رقم واحد، واللي هي اسرع واحده، انكم تدخلوا لل chaîne يوتيوب نتاعكم وتمشيو لل paramètres، فين تلقاو ثلاثة paramètres لازمكم تعملوهم. تعملوا ذوكم تولي ال chaîne نتاعكم vérifiée، معناها verified وجوها باهي وتمشي معناها، وما يحطوكش معناها ك bot، وما يردكش معناها ما تاكل حتى vues، معناها تضيع وقتك. والطريقة الثانية اللي هي أطول شوية، ما تطلبش منك أنك تعمل اللي قلته من الأول، لكن تطلب منك أكثر وقت. كيفاش بالضبط؟ تولي تستعمل ال compte نتاعك هذاك على طويل، وتستعمله معناها بطريقة يومية، معناها تقريبا وين تدخل تتفرج فيه وتكومنتي فيه وتعمل abonner فيه لشانات اخرين وتلاقي فيديوهات زاده. الطريقة هذه généralement تاخذ لكم جمعه هكاك انكم تعملوا هذا كل يوم. الطريقة الاولانية اقل وقت، معناها اقل معناها انكم تضيعوا وقت هذا كل، لكن الطريقة الاولانية تطلب منكم معناها كيما نقولوا حاجة قانونيه، منكم بطاقة تعريف ولا حاجة كيما هكا، معناها باش تنجموا تعملوا ال vérification الاخرانية هذيك. الخطا الثاني اللي الناس الكل تنجم تطيح فيه حكيت عليه انا في فيديو سابقه، واللي هو حكيت كيفاش تختار ال campaign في ال WOP. الخطا الثاني انك تختار ال campaign الغلطه. ال campaign الغلطة ايش معناها؟ انك تختار campaign يا اما يبدا فيها ال RPM اللي نقيسوا به قوة نتاع ال campaign نوعا ما، ولا قداش دخل فلوس مش من ال campaign، يبدا ضعيف، والا تبدا ال budget ضعيف، الزمانه انك تدخل فلوس بزايد من ال campaign هذيك يتيح. donc انت نوعا ما لازمك تحط حاجة في الوسط في هذوما، ما تنجمش تحط زوز في القويين، اما تنجم تحط زوز في الوسط. اش معناها؟ تنجم تلقى campaign en même temps يبدا فيها ال RPM بعادي ولا كاسح، وينجم يكون زاد ال budget فيها باهي، معناها عندك وقت باش انك تنجم ال compte نتاعك يوصل للعباد ويشوفوه ويبارتاجيو معناها الفيديو نتاعك لعباد اخرين، وذاك الهدف معناها. donc اختيارك لل campaign من الاول بمعناه باش يعطيك نتيجة من بعد، وبالاخص انه اختيارك لل campaign من الاول ما لازمش يضرك انت. كيفاش؟ لازمكش تختار campaign scam، معناها مش تلقى عباد سكامي فيك وتاخذ لك الفلوس نتاعك ولا تضيع لك وقتك من اصل، مش حتى الفلوس، تضيع لك الوقت نتاعك اللي انت كنت نجم تستثمره في campaign اخرى، وال campaign هذيك تنجم تدخلك برشا فلوس. الخطأ الثالث اللي أي حد ينجم يتيح فيه هو أنه يدخل WOP بالعقلية متاع أنك فلوس أكاهو، لكن العقلية هذه باش تخليك نوعا ما تعمل بأعداد معينة متاع فلوس، ماكش باش توصل دخل بالكدا قد ما أنت تنجم تتخيل. علاش؟ خاطر الفلوس هي الحاجة اللي أنت تحب توصل لها من الأول، لكن بالمدة ولا كما نقولوا نحن بالعقلية متاعك تتبدل، انه تولي انت تخمم اكثر في النظام، ال systems، تولي في مخك systems كاملين، وال systems هما اللي يجيبوا الفلوس، مش الفلوس هما يجيبوا ال systems. ال systems لازم يكونوا هما يجيبوا لك الفلوس بنتيجة معناها نتاع عمل نتاعك انت من الاول، انه كي تخدم في مخك ما تخدمش فلوس، تخدم systems، وال systems هما اللي يدخلوا الفلوس. الفلوس هي النتيجة اللي باش تجي من بعد في الحالات كل. في مخك انت ال system هو الاولويه، الاولوية نتاعك من الاول تكون ال system، انه يتبني على قاعدة باش كيكا من بعد الفلوس تجي وحدها. الخطا الرابع نجم اي حد يتيح فيه هو انك تعاود نفس الحاجات ديما. ايش معناها؟ انت كي تجي في التطبيقي او في ال pratique ديما تجي تعاود نفس الحاجات اللي تعمل فيهم انت واللي انت تعرفهم، او انت في المونتاج ديما فما حاجات جدد يطلعوا، ديما فما حاجات ترند يمشيو جدد، فما ديما حاجات تتبدل، ستيلات مش هما بيدهم ديما، فما شكون يمشي مع style هذا وهذا لا. انت لازمك انت تادابتي، لازمك تشوف علاش هذا يمشي مع هذا وهذاك لا، ولازمك ديما كي تدخل في campaign تعرف انت ناهو style اللي هما ماشيين بيه والا. تشوف في ال clips اللي ماشيين بالقدا انا هو style اللي ماشي بهذوكم، مش تمشي بال style اللي انت في مخك وتقول هذاك هو الصحيح وهذاك هو اللي ديما يخطف. ما فماش ديما هذاك هو اللي ديما يخطف، ديما فما حاجات جدد، ديما لازمك تتعلم، ديما لازمك تادابتي. وهو domaine كبير برشا معناها في حد ذاته ال editing domaine كبير، donc مش معناها قاعدة واحدة والناس الكل تمشي بيها. فما بالك campaigns و niches مختلفين، niche X و niche Z و niche A مختلفين على بعضهم، ولازمك انت تعرف كيفاش تادابتي بيناتهم الكل. والخطأ الخامس اللي معظم الناس بالمدة تطيح فيه زادة أخطأ أنه ديما عقلية متاع الفلوس، أنه ما فماش consistency، ما فماش نظام. ديما العباد تدخل متاع تقول وحدها تو تجي وتو نشوفوا من بعد. من الأول لازمك تبدا حاط في مخك حاجة واضحة، لازم ال système واضح، لازمك consistency. consistency أنك تجرب ديما، ديما تادابتي، ولازمك تكون منظم، لازم تكون عندك حاجة واضحة قدامك تمشي بيها. مش حتى ال mindset، حتى في مخك ما تبدا فما حاجة واضحة انت قاعد ماشي بيها. وال consistency انك تعاود وتعاود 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 وتعاود، خاطر كيما قلت من قبيليك الفلوس هي النتيجة اللي تجي في الحالات كل، ال système هو الاولى، الفلوس في الحالات كل تجي. الهدف نتاعك انت لنا زاده هو انك تربح وقت، الوقت نتاعك ثمين، لازم تعرف فاش تنفستيه. ماكش تقعد تنفستي وانك تمنتج على بعضه وكيف ما جاء، لا، لازم تولي تعرف بالضبط كيفاش كل شيء، ومع انك تدبتي تولي اسرع، لازمك تولي اسرع، هذاك الهدف. وكي تولي اسرع تربح الوقت، خاطر الفلوس كيما قلت من قبيليك باش تجي الفلوس، المشكلة فيش الوقت، خاطر الوقت هو اللي اثمن برشا من الفلوس. لنا نكونوا في وصلنا لاخر الفيديو، نتمنى تكون الفيديو عجبتكم. الفيديو كانت نوعا مش طويلة برشا المرة هذه، على خاطر حبيت نحكي اكثر في حاجة عامة وحاجه معناها مطالبين الناس كل بها قبل ما يبداو. نتمنى اني نلقاكم كتبتوا حاجات باهيه في الكومنتات، اللي عنده سؤال يتفضل يسالوا. كان تحبوا نحكيو اكثر في ال pratique ميسالش، كان تحبوا نقعدوا نحكيو اكثر في عامة معناها وشنو لازمك تعمل وما تعملش وكيفاش وكل، زاد نمشي معاكم. نتمنى تكون عجبتكم الفيديو، تنسوش تعملوا like، subscribe، والسلام.